هذا رسول ابو الجيمر مقابله بالضبط، ارقى تليفونات بالصدريه. شلونك حبيبي؟ حبيبي، الله يسلمك. شلون الصحة؟ على حياتي. شنو اسعار التليفونات اللي عندك؟ عندي لمس اصليات وعندي copy، شو تريد موجود. عندي 40، عندي 60، عندي 70، عندي 110، عندي 100. عندي ايبادات اصليه، دراسة والعاب، 35,000. هذا عليه عرض خاص، دنبيعه ب 40، صارت ب 35. امريكي اصلي هذا. هذا امريكي اصلي، وهذا السبارك؟ هذا سبارك 75. عندي هونر، انفينكس، تكنو، هواوي. عندي هذا هونر اكس 5 بي، هذا ب 105، هذا اصلي. عندي هذا انفينكس سمارت 10 ب 100,000، اصلي هذا. عندي هذا هم تكنو سبارك جو، هذا يدعم ذكاء اصطناعي، هذا ب 100,000. عندي هذا تكنو سبارك جو 2، هذا همين اصلي، هذا ب 105. وين عنوانك؟ حبيبي، مقابل رسول ابو القاهر جيمر، قدام مقهى ابو صميم. ساعة بيش تفتح؟ افتح من 4 العصر ل 2:30 بالليل. وحياكم الله.